حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله وعلى آلك الطاهرين المعصومين وعلى الأنبياء والمرسلين وأصحابكم المنتجبين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. لله سبط محمد ضام الحشا فردا يحوم على الفرات ويمنع من قض كوكب سيفه إلا انطوى. للنقع ثوب بالسيوف مجزع يرتاح إن ثار القتام وللقنا مرح وورقاء الحمام ترجع ما يا أحدث الحدثان خطبا فادحا إلا يا وخطب السبط منه أفضع. لماذا أيها الشاعر؟ هذه الأبيات للإمام الشافعي محمد بن إدريس الشافعي رحمه الله، يرثي فيها الحسين عليه السلام. لكن لماذا ما أحدث الحدثان خطبا فادحا إلا وخطب السبط منه أفضع؟ فيشرح لماذا. قال دمه يباح ورأسه فوق الرماح وحسينا دمه يباح ورأسه فوق الرماح وشلوه بشفى الصباح مبضع بالمائدات مردضون بالمائسات موزعون بنجيعه متلفعا أويلاه على ابن ما حضرت أو ما غسلت جسمه ودفنت
والماي حاضر ما شربته. أويلاه على ابن المات عطشان وتلعب عليه الميدايا وراسه يشيلون على سنايان، لكنما الأمر لله والعاقبة للمتقين. قال الله العظيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. مقدمة للحديث حول كربلاء الإصلاح، كربلاء التي جاءت الإصلاح مسيرة هذه الأمة وتغيير اتجاه بوصلتها التي كانت منحرفة آنذاك. ثقافة الأمة هي خليط من التعليم والإنتاج، سواء كان ذلك الإنتاج فنون، آداب، صناعات، عادات، تقاليد، كلها يعطي ثقافة. تلك الثقافة التي كانت عند الأمة ولا زالت في هذا العصر، نعيش ثقافة ولكل أمة ثقافة. الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه بمسيرته استطاع أن يخلق ثقافة مغايرة للثقافة التي كانت سائدة آنذاك، ثقافة الخنوع، ثقافة الخضوع، ثقافة الاستسلام، ثقافة البحث عن الذات فقط مع قطع النظر عن الأمور التي تتعلق بعامة المسلمين وتتعلق بقضايا الأمة ومصير الأمة. الإمام صلوات الله وسلامه عليه استطاع بتلك الحركة أن يخلق ثقافة، تلك الثقافة لا زالت موجودة إلى عصرنا الحاضر. اختلاف الناس في ثقافاتهم لا يعني بالضرورة وجود نزاعات ووجود فتيل، ذلك الفتيل يبدأ من الاقتتال فيما بين الناس. ولذلك نحن أمام عدة أمور لابد من الالتفات إليها في قضية عاشوراء. أولا مسألة مبدأ احترام الآخر. نحن نسمع بين الفينة والأخرى دعوات من هنا وهناك، عندما يحل موسم عاشوراء يتحدث كثير من الناس، وللأسف أن موسم عاشوراء موسم انطلاقة لاختلاف المسلمين، وموسم بدايته تبدأ بالخلافات سواء كان داخل البيت الشيعي أو خارج البيت الشيعي، فتخرج نتائج من هنا وهناك أو كلمات من هنا وهناك حتى وصلت إلى مستوى الإعلام. يعني بالأمس ظهر واحد على مستوى الإعلام يتحدث، مستوى الإعلام وسائل التواصل الاجتماعي وإلى مكانته وإلى موقعه في الإعلام، أن كربلاء هي فتيل لخلافات المسلمين. كربلاء ليست كذلك، كربلاء تنطلق من مبدأ مهم جدا وهو مبدأ احترام الآخر. عندما نرجع إلى واقعة كربلاء نلاحظ مسيرة الإمام الحسين عليه السلام. الإمام الحسين عليه السلام الذين يعني عاصروا واقعة كربلاء هم ثلاث فئات. فئة كانت ضد الإمام الحسين عليه السلام وكانت محاربة للإمام الحسين، فئة لم تكن محاربة للإمام الحسين وإنما كانت غير مناصرة للإمام الحسين، وهو هي الفئة التي خذلت الإمام الحسين أو لم تنصر الحسين عليه السلام. والفئة الأخرى هي تلك الفئة التي نصرت الإمام الحسين وواصلت مسيرها إلى أن كتبت لها الشهادة. نلاحظ أن الإمام الحسين عليه السلام لم يتعامل مع الفئة التي اختلفت معه والتي تركته بل والتي قاتلته إلا باحترام. ما وجدنا الحسين عليه السلام كفرهم أو قال أولئك الذين وقفوا ووجهوا أسلحتهم ناحية الحسين بأنهم كفار، قد ليست كذلك.
ولذا لما التقى بالحر بن يزيد الرياحي عرض عليه الإمام الحسين عليه السلام مبدأ الصلاة، صلاة الجماعة، أتصلي بأصحابك وأصلي بأصحابي أم تصلي معنا؟ قال بل أصلي معكم يا ابن رسول الله ونصلي كلنا معا. فصلى معهم الحسين عليه السلام. هذا رجل جاء ليقاتل الحسين، جاء ليجعجع بالحسين، وجاء ليحاصر الحسين، والهدف أن يأخذ الحسين عليه السلام مخفورا، يعني مقيدا، ويدخله من الناحية العسكرية أو بطريقة عسكرية، يدخله ويضع يده في يد عبيد الله بن زياد يفعل به ما يشاء. موقف عدائي. مع ذلك الحسين عليه السلام ما صنع شيء ينبئ على أنه يتعامل مع القوم كمبدأ عدم الاحترام. بالعكس، أن الحسين عليه السلام كان يحترم هذا القانون، وهو مبدأ الحرية، مبدأ الاحترام، كما يريد صلوات الله وسلامه عليه الحرية لنفسه ويريدها لأصحابه. أيضا الحسين صلوات الله وسلامه عليه يريد الحرية حتى لأعدائه. إن لم يكن لكم دين وكنتم، هذا يتكلم مع من؟ مع الذين قاتلوه. إن لم يكن لكم دين وكنتم لا تخافون المعاد فكونوا أحرارا في دنياكم. أيضا الحسين عليه السلام الفئة الأخرى، وهي الفئة التي خذلته، الفئة التي لم تنصره، كيف تعامل معها الحسين عليه السلام؟ ما تعامل معها إلا بمبدأ الحرية والاحترام. ما تريد تنصر الحسين عليه السلام، بين له الحسين ما هي الآثار السلبية لمقاتلته، وما هي الآثار السلبية لعدم نصرته ولخذلانه. وهذا مبدأ مهم جدا. ولذلك عندما نتحدث عن عاشوراء نحن لا نتحدث عن الطائفية، ولا نتحدث عن مبدأ مخالف لمبدأ احترام الآخر. تدع الناس الذين يؤمنون بعاشوراء يقيمون مآتمهم ويقيمون تعازيهم بكل حرية وطلاقة، وأنت يبحث لك واحد ويقيم عليه التعزية، ما عندنا مشكلة، احنا أبدا ما عندنا مشكلة، بل ندعوك لأن تحضر مجالس الحسين عليه السلام. هذا ابن بنت رسول الله، هذا الإنسان كان إماما للمسلمين، وهو الخليفة لرسول الله صلى الله عليه وآله بموجب الاتفاق الذي أبرمه معاوية مع الحسن، أن الأمر يؤول إلى الحسن إن كان حيا وإلا إلى الحسين. فالأمويون هم الذين تركوا الميثاق، هم الذين أخلوا بالعهد، هم الذين حاربوا الحسين عليه السلام. مبدأ الحرية الذي كان ينادي به الحسين عليه السلام كان ينادي به كما ينادي لنفسه ولأنصاره، لأولئك أيضا المتخاذلين والذين لم ينصروا الحسين، وحتى أعداء الحسين عليه السلام. هذا أولا. ثانيا، أن الحسين صلوات الله وسلامه عليه بذل الوسع وأفرغ كل طاقته في ماذا؟ في الإعذار. أعذر صلوات الله وسلامه عليه بداية من المدينة المنورة، ثم بعد ذلك في مكة أيام بقاء 105 أيام بقي في مكة المكرمة، وللأسف لم تصلنا بيانات الحسين عليه السلام. أيضا في الطريق، وأيضا بعد ذلك في كربلاء. والحسين صلوات الله وسلامه عليه يعذر في كل مقام. ألا ترون إلى المعروف لا يؤمر به وإلى المنكر لا يتناهى عنه ليرغب المؤمن في لقاء ربه محقا، فإني لا أرى الموت إلا سعادة والحياة مع الظالمين إلا برما يعني ما منها فائدة، لا شيء. فلماذا يبقى الحسين صلوات الله وسلامه عليه؟ إذن الإمام صلوات الله وسلامه عليه أعذر وتحدث وخاطب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله. قبل سنتين من الواقعة، سنة 58، عقد مؤتمر في منى وجمع فيه أكثر من 200 من شخصية من كبار صحابة رسول الله البقية والعلماء والتابعين، وقام فيهم خطيبا تحدث لهم عن الظلم، تحدث لهم عن الاستبداد، تحدث لهم عن انحراف بوصلة المسلمين. فأعذرهم صلوات الله وسلامه عليه، وقال أن المسؤولية تقع على عاتقهم، أنتم علماء الأمة. وارجع إلى كلام الحسين صلوات الله وسلامه عليه، كان مؤتمرا في غاية الأهمية، عقده الحسين عليه السلام في خيمته، ودعا له كل أشراف الأمة في مكة المكرمة أو في منى أيام الحج. إذن الحسين صلوات الله وسلامه عليه لم يترك لأحد عذرا. يوم كربلاء تحدث الحسين عليه السلام، مرة يتحدث إليهم بما هم مسلمين
ألا ترون أني أفرغ على نفسي تراث رسول الله؟ أليست هذه عمامة رسول الله أنا معتم بها؟ أليس هذا قميص رسول الله أنا متقمصه؟ هذا رداء رسول الله، هذا سيف رسول الله، هذا نعل رسول الله. كيف توجهون سلاحكم إلى لباس رسول الله صلى الله عليه وآله؟ إن كنتم تشكون في ذلك، هذا ليست عمامة رسول الله، هذا ليس، أفتشكون أني ابن بنت نبيكم؟ كيف توجهون سلاحكم إلى إنسان يحمل دم رسول الله صلى الله عليه وآله؟ ليسوا بمسلمين؟ إذن هم أي شيء هم؟ عندهم ضمائر، وإذا بالحسين عليه السلام يتحدث معهم بضمائرهم، يخرج إليهم طفله الرضيع. أفهناك أحد يشك أن قتل الأطفال محرم وأنه أمر ممنوع عند العقلاء وعند أصحاب الضمائر؟ ولذلك الحسين عليه السلام ما ترك شيئا وهو يعلم صلوات الله وسلامه عليه أن هناك فئات كثيرة من ذلك الجيش خرجت إما طمعا وإما ترهيبا، خايف هذا يقطع رزقه، ذاك خايف أن يقتل، ولذلك خرج. بخلاف الجيش الذي كان مع الحسين عليه السلام، ما كان لهم مطمع وما أحد ضغط عليهم في شيء أبدا. النقطة الثالثة وهي مسألة مبدأ رفض الظلم. الحسين صلوات الله وسلامه عليه أساس ثورته هو ومثلي لا يبايع مثله. ما هي شخصية يزيد؟ القضية ليست قضية صراع بين فردين، لا، وإنما صراع بين اتجاهين، بين خطين، بين مبدأين، بين مبدأ العدالة والحرية وإعطاء الناس ما لهم وإلزامهم بما عليهم، ومبدأ لا، يريد الوصول إلى السلطة بأي طريقة، مبدأ يبحث عن البقاء في السلطة والوصول إليها بأي طريقة. حسين عليه السلام تعلمون جيدا أنه ببداية المعارضة في المدينة المنورة صلوات الله وسلامه عليه ماذا قال يزيد رجل شارب فاسق، شارب للخمر، لاعب بالقرود، قاتل للنفس المحترمة، ومثلي لا يبايع مثله. الآن لو وصل هذا الخطاب إلى العالم أن الحسين حارب يزيد أو الحسين عارض يزيد وقتل لأن يزيد يشرب الخمر ويلعب مع القرود، يقتنع العالم بهذا الكلام؟ ترى أن العالم يقتنع؟ الناس الآن على وجه الأرض يقتنعون؟ نحن نتحدث عن ماذا؟ عن حركة إنسانية. هذه القضية يفهمها المسلمون، أما ذاك غير المسلم شنو يعني الحاكم شرب خمر، وين القضية يعني؟ وإيش المشكلة؟ يزيد شرب خمر، وين المشكلة؟ ليش الحسين يذهب حتى يعارض ويواصل في المعارضة إلى أن يقتل؟ هذه حرية شخصية، ويبغى يشرب الخمر خله يشرب خمر، وين المشكلة؟ هكذا ينظرون. لكن لما الحسين عليه السلام يتحدث عن ظلم هذا قاتل للنفس المحترمة، يعني هذا الرجل سلب الأمن عن رعيته، هنا لا يختلف الوضع. لما تطرح الحسين عليه السلام بما هو رجل معارض للظلم، مو فقط لأن يزيد شرب الخمر، احنا عندنا المسلمون هذه عظيمة وكبيرة من كبائر الذنوب، لكن عند الناس لا عادية، وين المشكلة؟ ما في مشكلة. فلما تطرح قضية الحسين عليه السلام اليوم لابد أن تطرح من هذا الجانب، أن يزيد كان يقتل النفس المحترمة. يعني شنو يقتل النفس المحترمة؟ يعني عنده هدف يريد الوصول إليه ولو بإراقة دماء الرعية. طيب إذا أريقت دماء الرعية يعني ماذا؟ يعني سلبت الناس أهم علاقة بينها وبين الراعي، وهي قضية الأمن. لا يوجد أمن، ما في أمن، لا يوجد أمن أيام الحسين عليه السلام. ولذلك لما خاف أن يغتال ويختلس في المدينة خرج صلوات الله وسلامه. نفس الأمر تكرر في مكة، فخرج مباغتا السلطة كي لا تغتاله وهو متعلق ولو بأستار الكعبة، ولو كان متعلقا بأستار الكعبة، ولا زال خائف أن يغتال قبل أن يؤدي رسالته صلوات الله وسلامه عليه. إذن القضية قضية ماذا؟
أيها الناس هذا حاكم ظالم استبد وسلب الناس أمنهم، ولو بقي لأراق أكثر من الدماء، وقضية كربلاء تكفي. لكن مع ذلك واقعة أهل المدينة، واقعة الحرة، كم نفس ذهب فيها، وكم امرأة هتك عرضها، وكم من الأموال دمرت، وكم شلال من الدماء في المدينة المنورة. بقيت عشرات السنوات والناس تحاول أن تعالج تلك الدماء. ولو بقي وصل الجيش في مكة وبقي لرأينا أيضا مجزرة أخرى وفاجعة عظمى على الإسلام في مكة، لكنه هلك. إذن القضية أن هذا الرجل ما في حد، لا يوجد حد عنده. ولذلك الحسين عليه السلام قام بهذا المبدأ، مبدأ رفض الظلم لا للظلم. ولذلك رفع شعار في كربلاء: ألا وإن الدعي بن الدعي قد ركز بين اثنتين، بين السلة والذلة، وهيهات من الذلة، يأبى الله لنا ذلك ورسوله. حسين مو قضية معاند، لا أبدا أبدا. الحسين عليه السلام لم يكن معاندا للقوم، بل بالعكس كان يبحث عن الحلول. ولذلك صلوات الله وسلامه عليه 4 ليالي كان يجلس مع عمر بن سعد، ليلة 6 و7 و8 و9 متوالية، إلى أن وصل إلى حل أنه يترك الحسين وشأنه، ويرجع هذا الجيش وشأنه ويرجع، والحسين عليه السلام بعد ذلك يبحث إلى مكان آمن ويكون فيه لينظر ما ترى الناس. ولذلك لما الحر بن يزيد الرياحي رضوان الله عليه سأل عمر بن سعد، يقول له: أمقاتل أنت هذا الرجل؟ قال: بلى. قال: ما لك قال: هذا قتال. نعم قتال، أيسره أن تطيح الرؤوس وتطير الأيدي. قال: ما لك في الخلال التي عرضها؟ حسين ماذا عرض على عمر بن سعد؟ قال له: أنت واحد مثلي، لا تخلوني أرجع إلى المدينة وننظر ما يقول فيه الناس. قالوا: لا، ما ترجع. قال لهم: إذن أمضي إلى ثغر من ثغور المسلمين، يكون لي ما لهم وعلي ما عليهم، إلى أن ننظر ما يقول الناس. أعطوا الناس حرية، هذا اللي يريد الحسين. أيها الناس أعطوا الناس حرية، لا تنتزعوا منهم بيعة يزيد بالقوة. هذا كل اللي يريد الحسين عليه السلام. قالوا: لا، ما يصير، الآن أنت وقعت في قبضتنا. قال: إني أدعوكم إلى أكثر من ذلك، أدعوكم لأن تكونوا معنا أهل البيت، تكونون معنا، تصيروا معاي وتبايعوني وأنا أقوم إليكم بالعدل. قالوا: لا هذا ثلاث الخلال كلها لا. فقال عمر بن سعد: لو كان الأمر إلي لقبلت، ولكن أميرك أبى ذلك، أبى عبيد الله بن زياد، إلا أن إما أن يبايع وهو في ذلك المكان أو يقاتل. فماذا صنع الحسين عليه السلام؟ دافع عن نفسه. حسين دافع عن نفسه، يعني كل مواقف الحسين مواقف دفاع عن النفس. حسين ما هجم على أحد، ولذلك رفض صلوات الله وسلامه عليه بما هو يرفض الظلم. ومبدأ الرفض الظلم، رفض أن يبدأ القوم بقتال، لا، ما كنت لأبدأهم بقتال. مرتين رفض الحسين أن يبدأ القوم بقتال، مرة لما طلع عليه الحر الرياحي، ومرة ثانية عندما حام شمر يوم 10 فرأى النار تضطرم في الخندق الذي صنعه الحسين وأصحابه وأمر به صلوات الله وسلامه عليه. رفض صلوات الله وسلامه عليه أن يرمى. أراد مسلم ابن عوسجة أن يرديه بالسهم، فقال: كف عن هذا، إني أكره أن أبدأ القوم بقتال. مع العلم أن القانون السياسي يسمح للحسين عليه السلام أن يبدأ القوم بقتال، أولا لأنه كما ذكرنا هو الخليفة الشرعي. وهنا المشكلة العظمى، أنهم قتلوا الخليفة الشرعي اللي هم كانوا مؤمنين به، هم كانوا موقعين على الاتفاق أن يكون الحسين هو الخليفة الشرعي. الأمر الآخر أنهم قتلوا رجلا لا يوجد له مثيل على وجه الأرض. الأمر الثالث أنه ما كان يدعوهم لسوء، كان يدعوهم للعدل ويدعوهم للحرية. مبادئ عاشوراء هذا اللي كانت يدعو له الحسين صلوات الله وسلامه عليه. أمر الآخر والرابع والأخير وهو مسألة علاقة القائد بالأنصار. كيف كانت علاقة الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه بأنصاره؟ هناك فرق بين
علاقة القيادة الأموية كانت بأتباعها وبجيشها الرعاة الذين جمعوهم 30,000 كان عددهم، وبين الحسين وأتباعه صلوات الله وسلامه، حسين وأصحابه. عمر بن سعد كانت له كتيبة من 500 مقاتل، هدفها فقط تتبع الذين يخرجون عن القتال، اللي يهرب من القتال يقتل مباشرة. الحسين ما عنده أحد في هذه الطريقة أبدا، بالعكس الحسين في مثل هذه الليلة يخرج يتفقد التلاع، وإذا بنافع بن هلال البجلي رضوان الله عليه خلفه: أبا عبد الله، خفت عليك هؤلاء القوم، تخرج في هذه الساعة. قال: تفقد التلاع لعل للقوم مكمن، إذا حملوا وتحملون لعل لهم مكمن. وفعلا الحسين رأى ذلك المكان الأشبه بالخندق، أمر بحفره ورمي الحطب فيه. لما أصبح الصباح أمر بإشعال النار فيه لكي يواجهوا القوم من ناحية واحدة. فيقول للحسين عليه السلام نافع: أفلا تسلك بين هذين الجبلين، كانوا تلين من الرمال، تسلك وتخرج، ليش تقتل معنا؟ وإذا به يخر على قدمي أبي عبد الله الحسين باكين: أبا عبد الله، لماذا؟ لأبقى بعدك؟ ألا قبح الله العيش بعدك. الحسين عليه السلام اللي خلى النهضة تنجح وتبقى إلى يومنا هذا وستبقى إلى آخر عمر الدنيا، أن نفس أهداف خطوات القائد نفسها أهداف خطوات الأنصار أصحاب الحسين عليه السلام. الحسين صلوات الله وسلامه عليه ماذا قال؟ أرسل رسالة إلى بني هاشم في المدينة المنورة: أما بعد فمن لحق بنا استشهد ومن لم يلحق بنا لم يدرك الفتح. هذه كلمة الحسين عليه السلام. وأما الأنصار ماذا قالوا؟ لا والله بل نحيا بحياتك ونموت بمماتك. زين، وإذا الحسين شهيد والشهيد لا يموت، كذلك هم لا يموتون. ومبادئ الحسين تبقى إلى يوم القيامة. ولذلك احنا ما نتكلم عن قضية تاريخية لها حد تاريخي وانقضت بيومها، بل لها امتداد. الامتداد هذا يسري أيام الحياة كلها إلى أن تقوم الساعة، ويبقى مبدأ الحسين عليه السلام حيا غضا طريا. ولذلك وقف ذلك الموقف صلوات الله وسلامه عليه بعد أن علم من أصحابه النصرة وأنهم لن يسلموه: إن الله قد أذن في قتلي وقتلكم فعليكم بالصبر والثبات. كلمات بسيطة ويسيرة عبأ بها جيشه. كان على أعلى رواية الباقر عليه السلام 145 100 راجل و45 فارس، هذا عدد الحسين، جيش الحسين عليه السلام. بينما القوم كم كانوا؟ 30,000. يعني كم النسبة؟ نص من 1%. هذه نسبة جيش الحسين مع جيش عمر بن سعد. ولذلك لما أصحاب الحسين يقتلون منهم الجماعات لا يبان النقص فيهم لكثرتهم، لكن إذا قتل الواحد والاثنين والثلاثة يبان النقص في أصحاب الحسين صلوات الله وسلامه. وفعلا ثبتوا صلوات الله عليهم وسطروا تلك الملحمة الرائعة. وقف الحسين عليه السلام يتكلم مع القوم ويتحدث معهم بكل اللغات وبكل ألوان الإفهام والإقناع، ولكنهم صموا عن النبأ العظيم كما عموا. وكما يقول بعض الشعراء: فأقام عين الماجد فيهم مفردا عقدت إليه سهامهم أهدابا يدعو: ألست أنا ابن بنت نبيكم وملاذكم إن صرف دهر نابا؟ أم لم يوص بنا النبي وأودع الثقلين فيكم عترة وكتابا؟ فغدوا حيارى لا يرون لوعظه إلا الأسنة والنبال جوابا. يا صلت على جسم الحسين سيوفهم
فغدا لساجدة الظبايا محرابا. وضع عمر بن سعد سهما في كبد قوسه وقال لمولاه ذويد تقدم بالراية، فتقدم بها وأطلق سهمه وقال ناحية الحسين وقال اشهدوا لي عند الأمير أني أول من رمى الحسين. فجاءت النبال والسهام أصحاب الحسين كرشق المطر حتى تخللت في الخيام. لما رأى الإمام الحسين ذلك وأن أصحابه لم يكن فيهم أحد إلا وأصابه السهم والسهمين والثلاثة، قال لهم يا قوم هذه رسل القوم إليكم، فابرزوا إلى مضاجعكم بارك الله فيكم. فحمل أصحاب الحسين الحملة الأولى مبارزة إلى أن أفنوا منهم جماعة، لا زالوا كذلك. فوصل الخبر لعمر بن سعد فقال ويلكم أتدرون من تقاتلون؟ هؤلاء فرسان المصر ورهبان الليل، ليس لهم منع إلا سيوفهم، لا يبرز أحد منهم لأحد، ولكن اهجموا عليهم هجمة رجل واحد. فمال الجيش على أصحاب الحسين وتصايحت الألوف وثار الغبار. منجلت الغبر بعد ساعة إلا عن مصرع 50 من أصحاب الحسين، فبان النقص فيهم. أمر الإمام عليه السلام قبل المعركة بأن تفرد خيمة للشهداء كي لا يمثل القوم بأجسادهم، فكلما سقط شهيد أمر بحمله إلى تلك الخيمة، وكان يؤبنهم إنا لله وإنا إليه راجعون، قتلة كقتلة النبيين وأصحاب النبيين. لما رأى أصحاب الحسين ذلك استأذنوه في البراز فأمرهم صلوات أو أذن لهم صلوات الله عليه، فهجمت الميمنة والميسرة تدافع عن الحسين حتى جاء وقت الزوال وقد اشتد القتال، وفي كل لحظة وأخرى يسقط شهيدان من أصحاب الحسين. لما زالت الشمس نادى أبو ثمام الصائد يا أبا عبد الله هذا أول وقت الصلاة فلا نصلي قبل الرواح إلى الجنة. قال ذكرت الصلاة جعلك الله من الذاكرين المصلين. ثم نادى يا ابن سعد أنسيت شرايع الإسلام؟ كف عتاتك عنا ساعة لنصلي لربنا. فناداه حسين بن نمير صل فإن صلاتك لا تقبل. فالتحم معه حبيب بن مظاهر الأسدي واشتد القتال حتى مضى حبيب شهيدا، فبان الانكسار في وجه الحسين. فصلى صلوات الله عليه بأصحابه صلاة الخوف، جماعة تدافع وأخرى تصلي معه ركعة ثم ركعة أخرى، لأن الحسين وأصحابه لم يصل أحد منهم صلاة العصر، وإنما كانوا يصلون صلاة الظهر بطريقة صلاة الخوف قصرا. ما إن فرغ الحسين من صلاته إلا وبعض أصحابه ومنهم سعيد بن عبد الله الحنفي كان قد تترمس حول الحسين
وجعل نفسه ترسى يقي الحسين السهام والنبال. ما إن فرغ الحسين إلا وسح وسعيد قد خر على وجه الأرض وهو يقول أوفيت يا أبا عبد الله؟ قال أنت أمامي في الجنة، أبلغ جدي رسول الله السلام. فعدت السحام وإذا به قد أصيب ب13 سهما كلها في مقاتل رحمه الله. آجركم الله. ثم اشتد القتال، ما هي إلا ساعة وإذا لم يبق مع الحسين إلا أهل بيته. فنادى أمام الناصر أمام المعين أمام ذاب يدب عنا أمام موحد يخاف الله فينا. فابتدر أهل بيته وكان أولهم شهادة ولده علي الأكبر. قطعه القوم بني رباه فنادى على الدنيا بعدك العفا. آجركم الله. ما هي إلا ساعة حتى فني أولئك الأبطال ومضوا شهداء. وآخر من استشهد من أهل بيته أخوه وحامل لوائه أبو الفضل العباس. مضى إليه وقد سقط اللواء عند شاطئ الفرات وإذا به مفضوخ الرأس مقطوع اليدين. فرمى بنفسه عليه قائلا أخي أبا الفضل الآن انكسر ظهري، الآن فلت شوكتي، الآن شمت بي عدوي. آجركم الله. مضى الحسين عليه السلام يكفكف دمعه في الخيام فاستقبلته زينب بعبد الله الرضيع وهو علي الأصغر. قالت له أبا عبد الله لقد أغمي على ولدك من شدة الظما ولا أراه إلا مفارق الحياة أو يسقى شيئا من الماء. فوضعه الحسين تحت بردته ليخفف عنه حرارة الشمس ومضى إلى القوم وارتفعا على نشز من الأرض فنادى بأعلى صوته أي قوم قتلتم أهل بيتي وأحبتي ولم يبق لي في الخيام سوى هذا الطفل الرضيع وهو أكثر الناس شبها برسول الله صلى الله عليه وآله. إن بقي لم يضركم وإن تركتموه ولم تسقوه ماء مات من عطشه وإن خفتم أن أشرب خذوه واسقوه أنتم. فاختلف القوم. قال قائل منهم اسقوه فهو طفل لم يدر ما الغاية ولم يأت بجناية. جماعة اعتزلت القتال وأخذت تسأل الله أن ينزل النصر على الحسين وجماعة تقول لا تبقوا لهذا البيت باقية. قال أميركم اقتلوا كبارهم وصغارهم وافنوهم عن آخرهم. بينما هم كذلك يختلفون إذ نادى ابن سعد يا حرمل اقطع نزاع القوم. قال بماذا؟ قال ويحك سدد سهما إلى الطفل وأرحنا منه ومن أبيه. وإذا بمناد من الجيش ينادي يا حسين أرنا طفلك. فرفع الحسين كشف الحسين البردة عن الطفل وضعه على زنده ليري القوم طفله. آجركم الله. فدعا في القوم يا لله والأمر الفاضح نبئوني أأنا المذنب أم هذا الرضيع.
شاهدوه فعليه شبه الهادي الشفيع لا يكن شافعكم خصما لكم في النشأة عجلوا نحوي بماء أسقه هذا الغلام فحشاه من أوام في اضطراب وكلام فاكتفى القوم عن القول بتكليم السحام وإذا بالسهم كالريح العاصف ما ثبت إلا في عنق الغلام خاطه من الوريد إلى الوريد وشك كتف الإمام نزع السهم من كتفه أراد أن ينزعه من الطفل خاف أن ينفصل رأسه فانحدرت الدماء من الغلام وإذا بهاتف بين السماء والأرض أبا عبد الله دعه فإن له مرضعا في الجنة يقول الباقر عليه السلام وإذا بوالدي الحسين أو جدي الحسين وضع كفه ناحية المنحر وكلما امتلأت دما رمى بها فلم تسقط قطرة إلى الأرض نعم لأن ملائكة السماء تحمل دماء الحسين فتجعلها في بطنان العرش الحسين عليه السلام رمى بدماء ثلاثة دم ولده علي الأكبر ودم ولده علي الأصغر وهو الرضيع ودمه صلوات الله وسلامه عليه عندما أصيب آجركم الله قيل أنه وسده إلى جانب أخيه علي الأكبر وقيل أن الحسين عليه السلام حفر له خارج الخيام ودفنه استقبلته زينب أبا عبد الله لم دفنت هذا الطفل من دون البقية قال لها اعلمي أن القوم يحزون رؤوسنا وإني خائف على هذا الطفل إن عثروا عليه أبا عبد الله أبا عبد الله لما وضعت الحرب أوزارها أخذوا يبحثون عن الطفل إلى أن فصلوا رأسه وتقربوا به إلى أميرهم آجركم الله بينما الحسين عليه السلام في خيامه يودع القوم ويصلح من شأنه ويشد بعض جراحاته وإذا بعمر بن سعد ينادي ويلكم اهجموا عليه ما دام في خيمه مشغولا بحرمه فوالله إن خرج إليكم لم تمتاز ميمنتكم عن ميسرتكم وإن شد عليكم أثناكم عن آخركم بينما الحسين عليه السلام مع النسوة يعهد إليهن وإذا بالقوم قد هجموا على الخيام فذعرن النسوة وبكين ينظرن إلى الحسين كيف يصنع فشد وسطا وحمل سيفه خرج من الخيمة ما لحق بأحد إلا قتله حتى قتل حوالي الخيمة مقتلة عظيمة منهم وفرش الأرض بالقتلى فولوا هاربين فرجع صلوات الله وسلامه عليه ينادي أهل بيتي ودعوني اليوم عاشر يذبحوني الوداع أهل بيتي ودعوني اليوم عاشر يذبحوني آجركم الله أخذنا النسوة في توديعه همس في أذن ولده علي بني علي أنت الراد لحرمي سكن روعتهن نشف دمعتهن ثم قام فيهن خطيبا اعلمن أن الله حافظكن وناصركن ومعوضكن عن البلاء بألوان من النعم ومجازي عدوكم بألوان من البلاء ومنتقم منهم عن قريب إن شاء الله
فعليكن بالصبر، لا تقلن هجرا ولا تقلن ما يرضي وما تقلن شيئا يغضب الرب، عليكن بالصبر. فتجلببن به. أخي زينب قولي للنسوة أن يلبسن المقانع والأزر. قالت أبا عبد الله نحن نساء في الخيام لماذا نلبس المقانع والأزر؟ قال علمنا أني إذا قتلت لم يمهلوكم من قوم حتى يهجموا عليكم ويحرقوا الخيام. فتسترن قبل ذلك، فأخذت النساء بالستر والأقنعة ولبسن الأزر والأردية وودعن الحسين، فمضى للقاء الله تبارك وتعالى. مضى الحسين عليه السلام وقال أيها القوم أنتم ألوف وأنا رجل واحد، فليبرز إلي رجل منكم، رجل بعد رجل، وكل من رأى في نفسه الكفاءة اقترب من الحسين فاختطفه بسيفه أو طعنه برمحه، إلى أن ضج العسكر من كثرة القتلى. فصاح فيهم عمر بن سعد ويلكم أتدرون من تقاتلون؟ هذا ابن الأنزع البطين، هذا ابن قتال العرب، هذا ابن علي بن أبي طالب، لو بقي فيكم يوما هكذا لما انقطع ولا أخذ إلى آخركم ما أخذكم عن آخركم ما الحيلة. قال استديروا عليه واهجموا عليه هجمة رجل واحد وافترقوا عليه، فرق بالرماح وفرق بالسيوف وفرق بالسهام وفرق بالحجارة، ودار العسكر على حسين ياح، ناس بالرماح وناس بالسيف، تشبه دورها على الليث المخير، سواد العين وسطها يتدور. فاشتد به العطش فحمل ناحية الفرات حتى كشفهم عن الفرات. لما وصل قريب الفرات وإذا بمنادي ينادي يا حسين أتلتد بالماء وقد هتكت خيمتك؟ فرجع قافلا فرعى الخيمة سالم، علم أنها مكيدة من القوم، وإذا بالقوم يرشقونه بالنبال والسهام حتى تنشبت في درعه. يقول الباقر عليه السلام كانت في جدي الحسين 900 ضربة وطعنة كلها في مقاديمه، لأنه كان يقبل ولا يدبر. آجركم الله لما كثرت جراحاته نادى اللهم فرقهم تفريقا ومزقهم تمزيقا واجعلهم طرائق قددا، اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا. فناداه مناد من القوم ما يعني ذلك؟ قال يوقع الخلاف بينكم ويسفك دماء بعضكم ببعض، وأنا ألقى جدي رسول الله ويقول هكذا قتلني فلان وفلان. قال الراوي فكأن القوم لم يكن فيهم رحمة فشدوا على الحسين، وكلما حالوا بينه وبين رحله كشفهم عن وجهه، إلى أن وقف ليستريح ساعة من القتال وقد أثخن بالجراح. آجركم الله، وإذا بسهم أو حجر أبي الحتوف وقع في جبينه. وحسينا فحالت الدماء بينه وبين رحله، رفع طرف ثوبه وحلل بردته وحل قميصه وحلل درعه واستخرج ثوبه ليمسح الدم،
فبان بياض النور من قلبه. آجركم الله. فظلمت الدنيا ليس فيها نور سوى نور الحسين، وإذا بسهم المثلث قد وقع في صدر الحسين وحسينا. فجاءت الدماء كأنها الميزان، أراد أن يستل السهم من أمامه فما استطاع، مسك السهم من وسطه فما استطاع، مسك السهم من خلفه، أراد أن يعالج السهم ما استطاع، فقام كهيئة الراكع وانحنى على قربوس جواده قائلا بسم الله وبالله، وهو يسل السهم شيئا فشيئا، بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. وإذا بالإمام يسل السهم بشيء من أحشائه فانفجرت الدماء. لم يستطع الجواد أن يحمل الحسين، أحس جواد الحسين أن الحسين لا يتمالك، فانحنى على الأرض ومال إلى جانبه. وإذا بالإمام يصنع له وسادة من التراب فأغمي على الإمام. آجركم الله. بقي كذلك مغمى عليه لا يدرون ما يصنعون. قال قائل منهم اهجموا على الخيام فإن كان حيا تحرك. وإذا بالنساء يندبن ومحمدا وعليا وحسينا وحمزة وعباسا. فقام عليه السلام وكبا، ثم قام وكبا، ثم قام وكبا على وجهه، تكسرت الأسنة فيه. معذرة إلى الله وإليك أختاه زينب، لا طاقة لي برد الخيام. ثم أغمي عليه أخرى. آجركم الله. فصاح ابن سعد ويلكم أريحوه من يأتيني برأسه. فابتدر سنان وخولة وشمر فانحدروا إليه، وإذا بالأرض ترجف والسماء ترعد والمنادي ينادي البشارة يا أمير، هذا رأس الحسين على القناة.